وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ثبات النبي صلى الله عليه وسلم. عن عقيل بن أبي طالب رضي الله عنه قال: جاءت قريش إلى أبي طالب فقالوا: إن ابن أخيك يؤذينا في نادينا وفي مجلسنا فانهه عن أذانا. فقال لي: يا عقيل ائت محمدا. قال: فانطلقت إليه فأخرجته من كبس. قال طلحة: بيت صغير. فجاء في الظهر من شدة الحر فجعل يطلب الفيء يمشي فيه من شدة حر الرمضاء. فأتيناهم فقال أبو طالب: إن بني عمك زعموا أنك تؤذيهم في ناديهم وفي مجلسهم فانته عن ذلك. فحلق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ببصره إلى السماء فقال: ما ترون هذه الشمس؟ قالوا: نعم. قال: ما أنا بأقدر على أن أدع ذلك منكم على أن تشعلوا منها شعلة. فقال أبو طالب: ما كذبنا ابن أخي قط، فارجعوا. حديث حسن أخرجه الحاكم والطبراني. باب صبر النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. وقال عز وجل: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. عن طارق المحاربي رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في سوق ذي المجاز وعليه حلة حمراء وهو يقول: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. وهو يقول: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ورجل يتبعه يرميه بالحجارة قد أدمى كعبيه وعرقوبيه وهو يقول: يا أيها الناس لا تطيعوه فإنه كذاب. فقلت: من هذا؟ قالوا: هذا غلام بني عبد المطلب. فقلت: من هذا الذي يتبعه يرميه بالحجارة؟ قالوا: عبد العزى أبو لهب. أخرجه ابن خزيمة في صحيحه. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أنه سئل: بأي شيء دوي جرح النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد؟ فقال: ما بقي أحد أعلم به مني. كان علي يجيء بترسه فيه ماء وفاطمة تغسل عن وجهه الدم فأخذ حصير فأحرق فحشي به جرحه. أخرجه البخاري. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسمة فقال رجل: إن هذه لقسمة ما أريد بها وجه الله. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فغضب حتى رأيت الغضب في وجهه وقال: يرحم الله موسى، لقد أوذي بأكثر من هذا فصبر. أخرجه البخاري ومسلم. باب شكر النبي صلى الله عليه وسلم. عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه فقيل له: أتتكلف هذا وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أكون عبدا شكورا. أخرجه الترمذي في الشمائل. عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جاءه أمر يسر به خر ساجدا شكرا لله. أخرجه أبو داود وابن ماجه. باب كرم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله تبارك وتعالى في شأن المنافقين: وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. أخرجه البخاري ومسلم. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في شهر رمضان حتى ينسلخ فيأتيه جبريل فيعرض عليه القرآن، فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. أخرجه البخاري ومسلم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم غنما بين جبلين فأعطاه إياه، فأتى قومه فقال: أي قومي،
أسلموا فوالله إن محمدا يعطي عطاء من لا يخشى الفقر. أخرجه مسلم. باب إيثار النبي صلى الله عليه وسلم. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاءت امرأة ببردة، قال: أتدرون ما البردة؟ فقيل له: نعم، هي الشملة منسوج في حاشيتها. قالت: يا رسول الله، إني نسجت هذه بيدي أكسوكها. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها، فخرج إلينا وإنها لإزاره. فقال رجل من القوم: يا رسول الله، اكسنيها. فقال: نعم. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس، ثم رجع فطواها، ثم أرسل بها إليه. فقال له القوم: ما أحسنت، سألتها إياه وقد عرفت أنه لا يرد سائلا. فقال الرجل: والله ما سألته إلا لتكون كفني يوم أموت. قال سهل: فكانت كفنه. أخرجه البخاري. باب عفو النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وقال جل جلاله: فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. وقال عز من قائل: فاعف عنهم واصفح، إن الله يحب المحسنين. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه غزا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد، فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معه، فأدركتهم القائلة في واد كثير العضاه، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتفرق الناس يستظلون بالشجر، فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمرة وعلق بها سيفه، ونمنا نومه، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا، وإذا عنده أعرابي، فقال: إن هذا اخترط سيفي وأنا نائم، إن هذا اخترط سيفي وأنا نائم، فاستيقظت وهو في يده صلتا، فقال: من يمنعك مني؟ فقلت: الله، ثلاثة، الله الله، ولم يعاقبه وجلس. أخرجه البخاري ومسلم. في بعض الروايات: فسقط السيف من يده. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما فتح مكة طاف بالبيت وصلى ركعتين، ثم أتى الكعبة فأخذ بعضادتي الباب، فقال: ما تقولون وما تظنون؟ قالوا: نقول ابن أخ وابن عم حليم رحيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقول كما قال يوسف: لا تثريب عليكم اليوم، يغفر الله لكم، وهو أرحم الراحمين. قال: فخرجوا كأنما نشروا من القبور، فدخلوا في الإسلام. أخرجه البيهقي في دلائل النبوة وفي السنن الكبرى. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع إليه شيء فيه قصاص إلا أمر فيه بالعفو. أخرجه أبو داود بإسناد حسن.